عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه هي الحلقة رقم 930. ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، وفي محور رفض الوعظ. ونذكر بقوله جل وعلا: فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجانا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. احنا في موضوع برضو الأستاذ أبو جعفر المنصور، شخصيته، وهل كان يسمح لأحد أن يعظه. عندنا هنا قصتين. سنة 141 زار أبو جعفر المنصور الرقة، مدينة الرقة في الشام، وخطب في أهلها فقال: احمدوا الله يا أهل الشام فقد رفع عنكم بولايتنا الطاعون. يعني كان عندهم طاعون، فاحنا لما جينا وحكمناكم ربنا رفع الطاعون عنكم، فاحمدوا ربنا ان احنا جينا وكنا سبب في رفع الطاعون عنكم. فأحد زعماء الشام اسمه منصور بن جعونة قال له: إن الله أكرم من أن يجمعك علينا والطاعون. ربنا أرحم من هو يجيب يكون عندنا طاعون وانت كمان. فقتله المنصور مرة واحدة، ما قالوش أي حاجة. اقتلوه، قتلوه، اقتلوه، قتلوه. قصة بقى ظريفة. تقول بقى: بينما المنصور ذات يوم يخطب ويعظ، الشيطان يعظ. المفروض الحلقة تكون عنوانها الشيطان يعظ. بينما المنصور ذات يوم يخطب وقد على بكاؤه. شوف راجل ممثل ده يستاهل يعني جائزة أوسكار. يعني وقد على بكاؤه إذ قام رجل فقال: يا وصاف، تأمرنا بما تجتنبه وتنهى عما ترتكبه، بنفسك فابدأ ثم بالناس. راح واقف بقى وقال له: يعني انت يعني معناه يعني أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم؟ فنظر إليه المنصور ثم تأمله مليا، ثم قطع الخطبة وقال: يا عبد الجبار. عبد الجبار ده هو الايه، السياف بتاعه او المساعد بتاعه، اللي هو يعني زي مسرور السياف عند هارون الرشيد. وقال: يا عبد الجبار خذه اليك، خذه يعني شيله. فغداه عبد الجبار وعاد المنصور الى خطبته فاتمها وقضى الصلاه. طبعا صلى بالناس امام، ثم دخل ودعا بعبد الجبار، ثم قال له: ما فعل الرجل ده عمل ايه؟ فقال: محبوس عندنا يا امير المؤمنين. قال: آمن له، يعني اعرض عليه الدنيا، يعني اديله نعمه واديله ريحه خالص. فإن عزف عنها فلعمري أنه مريد الآخرة. يعني اعرض عليه فلوس واعرض عليه كذا، يبقى إذا مرضيش يبقى معنى كده بقى أنه راجل واعظ حقيقي ومش عايز الدنيا بتاعتنا في حاجة. فإن عزف عنها فلعمري أنه مريد للآخرة، وإن كان كلامه لا يقع موقعا حسنا. وإن مال إلى الدنيا، يعني كان بينصحنا كده عشان خاطر ياخد فلوس مننا ورغب فيها إن لي فيه أدبا يردعه عن الوثوب على الخلفاء وطلب الدنيا بعمل الآخرة. الفلسفة هنا جميلة جدا. هو حرامي أبو جعفر المنصور، ممكن يتقبل الوعظ من واحد يكون زاهد في الدنيا ومش عايز حاجة. لكن واحد يكون صاحب طموح ويجي يزايد على أبو جعفر المنصور في عملية الدين وهو عايز فلوس زي أبو جعفر المنصور، لا، ده بقى يتأدب. فخرج عبد الجبار فدعا بالرجل ودعا بغداء وقال: ما حملك على ما صنعت انت؟ قال: حق الله كان في عنقي فأديته إلى خليفتي. ده حق ربنا في عنقي وأنا قلت للخليفة بتاع ربنا. قال: إذن فكل. قال: لا حاجة لي فيه، مش عايز أكل. قال: ما عليك من أكل الطعام إذا كانت نيتك حسنة.
الراجل بقى بيجيبه حتة حتة. فدنا فأكل. دي أول بقى المصيبة، راح جاي واكل من أكل الظلمة يعني. فلما أكل طمع عبد الجبار فيه فتركه أياما ثم دعا قال لها عنك أمير المؤمنين، يعني نسيك وأنت محبوس، فلك في جارية تؤنسك وتسكن إليها، مش عايز واحدة كده حلوة تيجي تنام معاك. قال ما أكره ذلك، فأعطاه جارية ثم أرسل إليه يقول هذا الطعام قد أكلت والجارية قد قبلت، فلك في ثياب تكتسبها وتكسو عيالك إن كان لك عيال، ونفقة تستعين بها عن أمرك، إلى أن يدعو بك أمير المؤمنين إن أردت الوسيلة عنده إذا ذكرك. يعني مش عايز بقى تلبس لبس كويس وتاخد فلوس، ويعني عشان خاطر لما الأمير المؤمنين يندهلك تبقى في منظر حلو يعني. قال ما هي ذلك؟ قال يعني ايه بقى هيعمل لي امير المؤمنين؟ قال اوليك الحسبه والمظالم، يعني تاخد بقى وظيفه ان انت تكون محتسب، فتدعو فتكون احد عمالي تامر بالمعروف وتنهى عن المنكر. قال ما اكره ذلك، فولاه الحسبه والمظالم. فلما اتى عليه شهر قال عبد الجبار المنصور قال عبد الجبار للمنصور ما الرجل الذي تكلم بما تكلم به فأمرت بحبسه قد أكل من طعام أمير المؤمنين ولبس من ثيابه وعاش من نعمته وصار أحد ولاته، فإن أحب أمير المؤمنين أن أدخله عليه في زي الشيعة. الشيعة في ذلك الوقت كانت يعني تعني أنصار العباسيين. فإن أحب أمير المؤمنين أن أدخله عليه في زي الشيعة فعلت. قال المنصور فأدخله. فخرج عبد الجبار ودعا وقال للرجل لقد دعا بك أمير المؤمنين وقد أعلمته أنك أحد عماله، يعني ولاته، على المظالم والحسبة، فأدخل عليه في الزي الذي يحب فألبسه قباء وعلق خنجرا في وسطه وسيفا بمعرق، لبسه اللبس بتاع الجنود بتاعه، ودخل على الأمير المؤمنين فقال السلام عليك يا أمير المؤمنين. قال وعليك، ألست القائم بنا والواعظ لنا ومذكرنا بأيام الله على رؤوس الملأ؟ قال نعم. قال فكيف تخليت عن مذهبك؟ قال يا أمير المؤمنين فكرت في أمري فإذا أنا قد أخطأت فيما تكلمت به ورأيت أني مصيب في مشاركة أمير المؤمنين في أمانته، يعني أنا غلطت وبتاع وشفت إن أحسن حاجة إن أنا أشتغل مع أمير المؤمنين. قال له كلمة بقى وحشة أوي كده. قال هيهات، أخطأت إستك الحفر، الإست اللي هي المؤخرة، يعني جيت تتبرز فقعدت في حتة تانية. راجل بورا مقاور جعفر منصور. قال هيهات أخطأت إستك الحفرة، هناك يوم أعلنت فيه الكلام وظننا أنك أردت الله فكففنا عنك، فلما تبين لك أنك أردت الدنيا جعلناك عظة لغيرك حتى لا يجترئ بعدك مجترئ على الخلافة. أخرجه يا عبد الجبار فاضرب عنقه. فأخرجه فقتله. هنا فلسفة الدولة الدينية، يعني أنت إذا كان عندهم ضمير، يعني أنت عايز تعز وأنت مش عايز منه فلوسنا حاجة، خلاص ماشي أوكي ماشي احنا نحترمك كل حاجة. طب أنت مش عايز مننا فلوس، تعز عشان تاخد مننا فلوس، لا يروح أمك اقتلوه. أنا آسف طبعا حكاية روح أمك دي. المهم أهلا وسهلا بكم حبيبي ومجيكم حصص قرآن في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير وعليكم السلام.